السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2025. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هناك نقاط مهمة يطرح فيها التساؤل عن متى ممكن لنا الاشتغال على ترجمة الوثائق وأخذ موعد مع الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية. سوف نجيب هنا بالواضح وبصريح العبارة. كل من هو فائز ولديه فهم غير دقيق وغير صحيح عن الإجراءات التي تتعلق بترجمة الوثائق وأخذ موعد مع الطبيب، ونؤكد على الذين هم فائزون بالقرعة العشوائية الأمريكية لسنة 2025 بأنه هناك من هم محدد مقابلتهم وتوصلوا بالمواعيد، فهؤلاء هم المعنيون بترجمة الوثائق وأخذ موعد مع الطبيب. إذن هؤلاء قد سبق أنهم توصلوا برسالة الموعد والمقابلة. إذن هؤلاء هم المعنيون بترجمة الوثائق وأخذ موعد مع الطبيب قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية، لأنه نؤكد قد توصلوا برسالة الموعد التي تخول لهم الاشتغال على جميع الإجراءات التي تتعلق بجمع الوثائق وترجمتها لإعدادها في ملف مكتمل، وهذا الملف يقوم الفائز أو الفائزة بإرفاقه معهم يوم المقابلة بالسفارة الأمريكية. وكذلك هناك إجراء آخر ويظل مهما، وهو أخذ موعد مع الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية. بالطبع ممكن الاشتغال على هذا الإجراء، أي أخذ موعد مع الطبيب، سواء قبل أو بعد المقابلة على حسب ظروف أخذ هذا الموعد. هل هناك ضغط على عيادة الطبيب بحكم أن هناك أناس آخرين لديهم مواعيد محددة لدى الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية؟ أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن عند التوصل برسالة الموعد والمقابلة، بالنسبة للإجراء الثاني أي أخذ موعد مع الطبيب، هنا ممكن على حسب الظروف التي وضحناها لكم قبل قليل، سواء أخذ موعد مع الطبيب قبل المقابلة أو بعد المقابلة، هذا ليس بالمشكل كما وضحنا بأنه أخذ موعد مع الطبيب سواء قبل أو بعد على حسب الظروف التي هي متضحة لدى الفائز بالقرعة قبل المقابلة. ونؤكد بأن هذان الإجراءان المهمان يجب الاشتغال عليهما من طرف الفائزين الذين علموا وتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة، وبالطبع حددت مقابلتهم بالسفارة الأمريكية، ونؤكد بأنهم توصلوا برسالة الموعد والمقابلة. بالطبع رسالة الموعد هي التي تمهد الطريق للفائز أو الفائزة للاشتغال على الإجراءات الاستباقية التي ذكرناها لكم، سواء ترجمة الوثائق أو أخذ موعد مع الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية. ونؤكد إلى كل من لا زالت إجراءات التوصل الموعد والمقابلة لم تصل لهم بعد، فيجب عليكم أن لا تستبقوا الأحداث، ولازم عليكم الانتظار للتوصل برسالة الموعد والمقابلة، لأنه غير مخول لكم أن تشتغلوا على إجراءات الترجمة وأخذ موعد مع الطبيب قبل التوصل برسالة الموعد. ونؤكد فقط عليكم انتظار دوركم للتوصل برسالة الموعد، آنذاك فيحق لكم الاشتغال على الإجراءات السابق ذكرها والتي تسبق ما قبل المقابلة بالسفارة الأمريكية. وبالطبع أكدنا على التوصل برسالة الموعد والمقابلة. إذن هناك حالتان مهمتان، من ضمنهم الحالة الأولى
من هم توصلوا برسالة الموعد هؤلاء مسموح لهم بالاشتغال على الإجراء الاستباقي قبل المقابلة، أي أنهم لازم وملزم عليهم ترجمة الوثائق وأخذ موعد مع الطبيب لأجل الفحص الطبي. وهناك من يجب عليهم كحالة ثانية أن ينتظروا الدور عليهم للتوصل برسالة الموعد، وعند ذلك يسمح لهم ومخول لهم الاشتغال على الإجراء الاستباقي الذي وضحناه لكم قبل قليل وكررناه لكم، وهي الترجمة وأخذ موعد مع الطبيب المعتمد لدى السفارة الأمريكية. ويجب على كل من يهمهم الأمر، ونؤكد على الفائزون بالقرعة العشوائية الأمريكية، أن يصبروا ويتريثوا، وعليهم انتظار أولا الأرقام التي تصدر في النشرات الشهرية، ثم من بعد ممكن أنهم ينتظروا التوصل برسالة الموعد، ثم من بعد ممكن الاشتغال على كل ما هو مهم متعلق بترجمة الوثائق وأخذ موعد مع الطبيب. وهذا للتأكيد لكي لا تقعوا في الأخطاء التي تسبق ما قبل التوصل برسالة الموعد والمقابلة. وكل شيء يأتي في وقته، ويجب أن نشتغل على كل ما هو فيه ضوابط محترمة تتعلق بإجراءات القرعة العشوائية الأمريكية، سواء ما قبل التوصل بالموعد أو ما بعد التوصل بالموعد. ونؤكد على الرسالة، لأنه كلما يشتغل الفائزون على احترام القانون الساري المفعول في ضوابط ما قبل وما بعد التوصل بالموعد، فهنا نضمن للفائز بأنه لن يجد مشكل في الإجراءات التي تأتي مستقبلا كترجمة وثائق وأخذ موعد مع الطبيب، لكي تتم الإجراءات الفاصلة والحاسمة والأخيرة، وهي المقابلة بالسفارة الأمريكية في أحسن الظروف والأحوال، بدون عرقلة، بدون أنه نجد مشكل. وهناك من يقع في فخ الأخطاء والتي تتعلق بترجمة الوثائق ما قبل التوصل برسالة الموعد والمقابلة، وهنا سوف يقع في المحظور وسوف يقع في المشكل الذي لا نريده لأحد منكم. وهنا نؤكد على صلاحية الوثائق، ممكن أنها نجد بأن صلاحية التاريخ قد تنتهي في الوثائق أو خطأ ما. إذن ننصح بعدم الوقوع في المحظور، وكذلك الاشتغال بضوابط، أي أننا ننتظر التوصل برسالة الموعد في وقتها، وعندما تحدد أو يحدد لنا الموعد في وقته بالسفارة الأمريكية، بالطبع ممكن للفائزون والفائزات أن يشتغلوا بأريحية على كل ما هو استباقي وأكدنا عليه، وهو جميع الوثائق المطلوبة منكم وترجمتها بالطبع لدى مكتب ترجمة مقبول، وكذلك أخذ موعد مع الطبيب سواء قبل أو بعد كما وضحنا لكم، ليس بالمشكل. وهنا ملزم عليكم أن تشتغلوا على كل ما هو مضبوط وما هو مطلوب منكم قبل التوصل برسالة الموعد والمقابلة، بالطبع لكي لا تقعوا في فخ عدم ضبط الأوراق سواء قبل التوصل بالموعد أو بعد التوصل بالموعد. ونتمنى لكم جميعكم التوفيق. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق كأسئلة، وإن شاء الله سوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة
توصل قناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.